السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان؟ هانيين؟ كي دايرين مع شي برد شي شتا؟ تبارك الله يعطيها على قد نفع ان شاء الله. مرحبا بكم مره اخرى في القناه، وكنتمنى ان الفيديو تاع اليوم انه ينال الاعجاب ديالكم بهذه الوصفه اللي غنقدم لكم اليوم. كما كتشوفوا في الفيديو اليوم غنقدم معكم واحد الكيكه ديال الشكلاط بمكونات بساط، والناس اللي كيبغيو الشكلاط بحالي انا. المهم البنات، بقاو معايا حتى اخر الفيديو تعرفوا على المقادير وطريقه غندوزو البنات التحضير. باش نعطيكم وانتم معايا. المكونات والمقادير ديال هاد الكيكه. كما كتشوفوا عندنا 3 البيضات، عندنا كاس د الحليب، عندنا كاس الا ربع ديال سكر سنيده، عندنا نص كاس ديال الزيت، عندنا قبصه ديال الملحه، عندنا واحد الفانيا، عندنا 2 خمارات حمرين، 2 خمارات ديال الحلوى، عندنا ملعقه كبيره ديال الكاكاو. وإلا كنا نحتاجو الكاكاو كتر غنديرو تقريبا معلقه ونص. الا بالنسبه لي انا ما عنديش داك الكحل، عندي داك قهوي شويه مغلق، غادي نقدر نحتاج انني نزيد شي. المهم انا غنقول لكم شحال دخلت فيه. اما بالنسبه للدقيق فهو كيبقى على حساب الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. انا غنخلي لكم في صندوق الوصف تقريبا كميه ديال الدقيق اللي دخلت مع في الكيكه ديالنا. خليكم البنات معنا باش تشوفوا الطريقه ديال. كما كتشوفوا قلت لكم عندنا واحد 3 البيضات يكونوا ياخذوا درجه ديال الحراره ديال المطبخ. كنديروا معها سنيده. المهم انا نخدم بالطراب اليدوي، الا بغيتو عندكم الطراب الكهربائي حتى هو ممكن انكم تخدموا به نحركوه. صافي غادي ندير واحد شويه الملحه، تقريبا قبصه الملحه تقريبا بحال هكا، غير شويه البنات، غير راس المعلقه. صافي كنحركوا الخليط ديالنا. المهم البنات خليكم معايا. من بعد البنات كنزيدو الزيت، ولكن ما نكبوهاش في خطره واحده، كنديرو غير شويه بشويه وانتي كتحركي. المهم شويه مديريش كلشي في خطره واحده باش تجيكم خفيفه من الداخل، تجيكم بحال الكيكه ديال لي باتيسري اللي كيبيعوا في المحلات. كتجي بنات هاد الكيكه رائعه وزوينه. صافي كنكمل الكميه اللي عندنا شويه بشويه حتى تدخل لينا. المهم هاد المرحله البنات مهمه، ما تدخلوش الزيت كامله في خطره واحده، شويه بشويه على هاد الشكل. كتجي البنات لذيذه هاد الكيكه. صافي البنات كنديروا هاد المكون حتى هو الاخر واللي هو الحليب، حتى هو نفس الشكل. ما كنديروش الحليب كله، هو كنديروا شويه بشويه.
الخليط ديالنا على هذا الشكل. من ننتجوا لينا هاد العناصر اللي خلطنا السوائل ديالنا. من بعد كنديروا الكاك، هذا ماشي كاك، هذا سكر فاني غير وحده، كنخلطو كنبداو البنات. دابا كنديروا الدقيق ديالنا تقريبا كنديروا بحال هكا. انا دابا المهم انا البنات غادي نقول لكم شحال دخلت فيها. هاد المعلقه ديال الكاكاو، وفي نفس الوقت البنات كما قلتي درنا الدقيق، غنديرو حتى الخمارات تاع الحلوه. صافي وكنزيدو الدقيق. المهم البنات بالنسبه للدقيق غادي تلقاو شحال دخلت انا في الدقيق في صندوق الوصف، غتلقاو المقادير سميتو مضبوطين. صافي كنحركوا المكونات ديالنا. بالنسبه للكاكاو بان لي بانه ما عطانيش مزيان اللون. صافي كنزيدو المعلقه الاخرى، حيت هذا الكاكاو اللي عندي ماشي هذاك الكحل بزاف. اللي عنده داك الكحل بزاف يدير معلقه كبيره كافيه. بالنسبه لي هذا عندي هذاك القهوي المغلوق، داكشي علاش ما عطانيش اللون كيف بغيتو. صافي البنات كنبقاو كنحركوا الكيكه ديالنا كنخلطوها. شوفوا البنات باقي جاريه، غادي نزيدو لها شي شويه ديال الدقيق. تقريبا 2 معالق نزيدوهم. كما قلت لكم البنات غادي تلقاو المقادير مضبوطين في صندوق الوصف. وما تنساوش البنات في هذه الاثناء انكم ديروا لي ابوني، واللي مازال ما شارك في القناه يشارك فيها وبارطاجي القناه مع صحابو والفيديوهات ديالي، ويفعل الجرس هكا يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات ديالي. وما تنساونيش بشي لايك وشي كومونتير زوين البنات. ايوا كما كتشوفوا الخليط ديالنا ها هو دار. صافي غادي نكملوا الخلط ديالو بالسباتول كما كتشوفوا البنات. هاد الكيكه البنات كتجي رائعه وخفيفه، غير جربوها. صافي البنات صافي البنات غادي نوجدوا دابا المول ديالنا اولا، وغادي نشعلوا الفران وخليكم معنا. البنات ها هما المول ديالي، غنديرها في هذا المول. صافي كنديروا فيه الكيكه ديالنا. المول ديالنا دهناه بالزبده والدقيق. صافي كنديروا الكيك ديالنا الخليط.
كنديرو الخليط ديالنا. في هاد الاثناء البنات دخلنا شعلنا الفران، المهم تكون درجه دابا ديالو مرتفعه باش يسخن لينا الفران. من بعد غنقصو عليه لواحد الدرجه اللي هي خفيفه باش هكا الكيكه طيب على مهلها، ما طيبش دغيا وتخلي الجناب ديالها ولا الوسط ديالها ما طيبش. صافي البنات هاد الكيكه كيجي السمك ديالها رقيق ماشي غليظ، ما كيجيش السمك ديالها كتير بزاف. المهم قياس كيتنفخش، زعما نقول لكم زعما كتنفخش ينفخ كتير، لا عادي ينفخ خفيف. صافي البنات خليكم معنا حتى يوجد الكيكه ديالنا وشوفوا الطريقه ديال الزين ديالها. من بعد ما خرجناها من بعد ما حيدناها من المول، صافي كنديروها في الطبسيل ديال التقديم كما كتشوفوا. غادي ندوزو البنات باش نقادو دابا السيرو. داك السيرو اللي غنحتاجو ليها، عندنا كاسرونه غادي نديرو تقريبا في هاد الكاسرونه غادي نديرو فيها كاس ديال الماء، وغادي نديرو تقريبا معلقه ديال نسكافيه، تقريبا معلقه ديال نسكافيه. عندي انا هاد الساشيات، المهم كيهزو معلقه صغيره ديال نسكافيه. وغادي نديرو فيها هاد السيرو البنات بالنسبه ما نسقيو به غنديرو 2 معالق ديال السكر. صافي غادي نتسناو الخليط ديالنا ينسجم ويعقد. المهم كيختار شي شويه وكيولي معسل باش نسقيو به سميتو الكيكه ديالنا. وخليكم معايا. وفي هاد الاثناء البنات الكيكه ديالنا هي هادي، المهم كنقبوها بحال هكا. نقبوها كلها باش يدخل لينا كاع السيرو باش ترطب. هي اصلا البنات كتجي رطبه وهشيشه وزوينه البنات، غير جربوها. المقادير ديالها بساط وما تحتاجش شي مقادير اللي هما كثار. صافي البنات المهم كما عمرها البنات تقابي باش تشرب لينا هذا السيرو. المهم بحال هكا الناس. عندكم تنساو اللي شاف الفيديو يخلي ليا لايك ويخلي ليا شي كومونتير زوين ويبارطاجي الفيديو مع صحابو وفعلوا الجرس باش هكا يوصل لكم الجديد ديال الفيديوهات ديالي. صافي البنات ها هو لاصوص ديالنا، ها هو السيرو ديالنا كيوجد ديال السيرو ديالنا. المهم ماشي كيتعليك شي تعليكه بزاف، المهم غير داك السكر كيدوب وكينسجم مع هذيك نسكافيه وكيولي هكا كيدير هاد الكشكوشه. صافي كنطفيو عليه صافي وكنسقيو الكيك ديالنا بحال هكا. غير جربوها البنات. وهذا سميتها السيرو ديالنا ممكن ديريه السيرو ممكن ديريه في اي كيكه، ماشي غير بحال هكا، ماشي غير بحال هادي بحال هكا البنات. كتحاولي تدخليه في الكيكه كامله كيولي شيشه البنات هكا. كتشربوا الكيكه ديالنا كامله. غير كيبدا يبرد البنات كيبدا كيتلصق، وممكن انك انت كتسقيه وتزوقيه بس داكشي اللي بغيتي، وممكن انك تخليه حتى ينشف عاد ديري ليه شي كاناج ديال الشكلاط ولا شي حاجه بالشكل اللي بغيتي. المهم انا غنخليه حتى ينشف عاد غادي نزوقو غنحط ليه واحد لاصوص ديال الشكلاط. صافي بارك عليه. غادي ندوزو البنات دابا باش نقادو المهم لاصوص ديال باش نزوقو الكيكه ديالنا. كما كتشوفوا درنا كاسرون درنا فيها شويه الشكلاط. غنديرو فيها كما شتي درنا الشكلاط، وغادي نديرو معاهم دانون مسوس
باش نهرسو داك الحلاوه ديال الشكلاط. غادي نهرسوها بهاد الدانون صافي البنات. غادي يذوب لينا الكيكه، يذوب لينا زعما الشكلاط ديالنا. وخليكم معنا باش نذوقوا بيه الكيكه. صافي من بعد ما وجد ليا لاصوص ديالي كيجي على هذا الشكل، كيجي فيه واحد الربليون رائع. صافي كنكبو على الكيكه ديالي وهو باقي سخون باش يشرب بحال هكا البنات. المهم البنات هاد لاصوص كتجي رائعه مع ديك التقيبات اللي دايره في الكيكه. من غير السيرو اللي درت، داك السيرو اللي درت من غيرو كيعاود يشرب هاد لاصوص اللي درت. غير جربوها البنات. المهم طريقه تقليديه الزواق، المهم في المتناول زوينه. صافي كما شفتوا البنات كيجي زواق على هذا الشكل. المهم الا شربتي شويه الشكلاط غتحطيه مع الكيكه. اللي باغي يفزق الكيكه ديالو صافي البنات هكا كنذوقها هكا عادي. صافي واحد الزواق اللي هو تقليدي بهذا. وكندير هاد القنطه هكا الزواق البنات كيبقى اختياري. ممكن نتوما تزوقوها بالشكل اللي بغيتو، بالحاجه اللي كان عندكم كاوكاو، عندكم اللوز يفيلي، عندكم كونكاسي، عندكم كاوكاو توا يفيلي ولا كونكاسي، ممكن انكم ديروه. المهم كتبقى البنات كي قلت لكم الزواق تيبقى اختياري. وممكن انكم تقدموها غير هكاك بلا زواق بلا والو. تقطعوها غير هي الا درتو ليها ما درتوش ليها الزواق، من احسن انكم ما تقطعوها وتستفوها في الطبيصلات، تستفوها في الطبسيل حسن. هما الا زوقتوها تقدموها هكاك حتى الطبله ديالكم، وديك الساعه تقطعوها. صافي البنات كيجي الزواق على هذا الشكل. انا كنزوقها بهاد الطريقه حيت كيعجبني انا هاد الشكلاط فيرميسيل. وممكن تزوقوها حتى بالكوك، الا مشيتو تقدروا عليكم في الشكلاط نزوقوها بالكوك حتى هي كتجي رائعه وزوينه. عفوا. صافي وهاد الفراغ كندير ليه شويه الشكلاط الكحل فيرميسيل نيت. صافي غير واحد قطعه هكا بشويه. صافي البنات. وفي هذا الاثناء البنات ما كرهتش انكم تدخلوا للقناه ديالي وتفرجوا في الفيديوهات، وكذلك انكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالي مع صحابكم، هكا تعمل فائده وتستافدوا من هاد الوصفات اللي كندير لكم. وكنتمنى انهم يكونوا كيعجبوكم، وان شاء الله المزيد ان شاء الله من الفيديوهات ومن الوصفات يكونوا زوينين. وكنتمنى انكم كذلك انكم تخليو لي دي كومونتير اللي هما زوينين بحالكم، وتخليو لي لايك. وكما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالي. شوفوا البنات كتجي زوينه، واحد الزواق اللي هو رائع وبسيط في نفس الوقت. كله هو شكلاط بالنسبه للناس اللي كيبغيو الشكلاط بحالي انا عزيزه عليا كيكه الشكلاط بزاف احسن من الكيكه البيضاء. صافي البنات وصلنا دابا لاخر الفيديو ديالنا. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم، وغنقول لكم دابا بسلامه الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله ولا وصفه. المهم خليكم معنا البنات وفي القناه ديالي
ومرحبا بكم مره اخرى في القناه. يلا البنات غادي نقول لكم بسلامه، الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.